مرحبا، اليوم احنا موجودين في الترمي. الترمي موجود في بوخارست، واحد من أهم وأحسن المناطق الموجودة في كل العالم كبركة استجمامية كثير كبيرة، موجود فيها كل الشغلات وكل الأمور اللي انتم بتتمنوها. أول شغلة لما تفوتوا بيعطوكوا locker اللي هو الساعة عشان تحطوا أغراضكم فيها وتسكروها، بعدين تفوتوا تشوفوا المناظر الخلابة الموجودة في البركة. بركة الترمي موجودة في بوخارست، الدخولية تاعتها سعرها حسب الساعات، إذا بتقعد 3 ساعات ونص أو 4 ساعات من 20 ل 25 30 دولار في الثلاث 4 ساعات. في عدة برك موجودة، البركة الرئيسية اللي هي هاي الموجودة قدامكم في الصورة، موجود فيها تخوتة مساج، موجود فيها كم جاكوزي، موجود فيها برضو بارات للشرب للأكل. برضو هاي المنطقة اللي كل واحد بتشوفوه بتصور فيها. وعندكم 3 برك صغار، كل بركة موجودة بتعمل إشي للجسم، منها بركة صوديوم مغنيسيوم، برضو بركة ملح من البحر الميت. هون عندكم منطقة الأكل اللي هو الأكل international، عندكم كل أنواع الأكل الموجودة، الآسيوي والأمريكي والشرق الأوسط، إيش بدكم. برضو عندكم بركة برانية، آسف على اللقطة اللي مرقت بس مش مشكلة. وطبعا أنا هذا المحل واحد من المحلات اللي بحب أروحها دايما عشان أرتاح نفسيا من ضغط الحياة. بنصحكم تزوروها. طبعا عندكم محلات استرخاء، عندكم بالصيف برضو برك صيفية، والأهم من هيك في مساجات وساونات بخار وساونات ناشفة، وبرضو عندكم منطقة للأولاد الصغار سحاسيل وألعاب كثير كبيرة وكثير ممتعة، ومنطقة بس للأطفال اللي بيقدروا يلعبوا فيها ويستمتعوا. فلهيك هي بفضل انكم تيجوا تزوروها في كل ايام السنه، مش راح اقول لكم ولا شتاء ولا صيف، وانت بتحبوا تيجوا اهلا وسهلا. حسيت انه الترم اللي بهاي الجبله. تفضلوا على رومانيا وعلى بوخارست.